مرحبا بكم البنات. كيف ما كتشوفوا معايا، alors اليوم غندير معكم واحد الشبيكه ديال الشعر اللي هي دارجه دابا على الموضة، يعني كيديروهم في البحر. ماشي الشباكي العاديين اللي كنا كنخدموا بالسبيب. alors هاد السبيب هذا كنخدموا به الشبيكات اللي كنديروهم كيف ما كنقولوا بلديه. كنا كنديروها مع العقيق اولا مع الموزون، كنديروها في الراس في العود في الرحايات. alors هادوك الشبيكات كيتخدموا بنفس الشكل باش كنا كنخدموا هادو، ولكن كيتخدموا دابا بالالوان. كيداروا في البحر، دارجين دابا على الموضة، كيتباع مع البوركيني اولا مثلا فاش كتكون المراة في البحر، بالاخص الا كان شعرها طويل ما بغاتوش يتكرفس، اولا كدير هاد ال bonnet وكتعوم بها، اولا كتجمع بها شعرها وكتبقى بها. المهم alors هاد ال bonnet انا اللي خدمت لكم صغيرة شوية هي ك échantillon باش نشوفوا الشكل اللي غنخدموا. باش خدمتهم بهاد ال cordon هذا. هاد ال cordon حنا كنعرفوه، هذه سلعه كاينه عندنا موجودة في المغرب، يعني ما عندناش الحجة اللي نقولوا لا ما لقيتش السلعة وما لقيتش. يا اما كنخدموه هكا عادي، كيعجبني انا هكا عادي بلا عقيق بلا حتى حاجة، يا اما كنخدموه بالعقيق، كنديروا رشيشات بالعقيق، وهاد الباندا هادي كنبتوها كاملة بالعقيق. alors انا غادي نخدم معكم هذا في الاول، غنخدمو معكم عادي كيف بحال هذا بلا عقيق، وفي حاله الا بغيتو ديال العقيق غتقولوها ليا وغنخدمو معكم. هي كيف ما كان الحال غادي نلوحها في غنلوح ديال العقيق، ولكن غنبدا معكم هذا هو الاول. كنبدا ب6 ديال السلاسل. خدات البداية كنديرها واحد الدائرة هكا، هذه ما كنحسبهاش، وكنبدا 6 تاع السلاسل، وحده 2 3 4 5 6. كنسد منزلقه، كنطلع 3 السلاسل ديال عمود، وكنزيد واحد 2 سلاسل. كنخدم هاد الخدمة كلها باعمده بلفتين. alors لفيت الخيط على الكروشي 2 تاع المرات، غادا نجي غادا نخدم 12 عمود بلفتين. alors العمود الاول كندير 2 تاع السلاسل. alors داكشي علاش درنا هنا 5 ديال السلاسل، 5 ديال 3 ديال العمود و2 ديال السلاسل اللي غيكونوا عندي الفرق. alors غنلوي الخيط 2 تاع المرات على الكروشي، وغادا نخدم العمود الثالث بلفتين، ندير 2 تاع السلاسل ونخدم العمود الرابع. alors شنو قلت؟ غادا نكمل 12 عمود بلفتين في هاد الدائرة. هنا 12 عمود بلفتين، كندير 2 ديال السلاسل وكنجي كنحسب. alors السلسلة الاولى، الثانية، في الثالثة غادا ندير غرزه حشو. غنطلع 3 ديال السلاسل، 4 plutôt، 1 2 3 4، وغادا ندير 2 تاع السلاسل، وغادا نلوي الخيط 2 تاع المرات، ونجي في نفس البلاصة غادي نخدم عمود بلفتين. alors من هنايا راه عندي 4 حساب عمود وعندي 2 تاع السلاسل. دابا اش غندير؟ فوق كل عمود غنخدم 2 ديال الاعمدة بلفتين. alors غندير 2 تاع السلاسل وكتفرق بيناتهم بطبيعة الحال 2 تاع السلاسل. alors لفتين، غنجي فوق هذا العمود غادي نخدم العمود الاول بلفتين، وندير 2 تاع السلاسل، وفي نفس المكان غادي نعاود ندير عمود بلفتين، نعاود ندير ثاني 2 تاع السلاسل، غادي نمشي للعمود الموالي وغادي نخدم فيه حتى هو 2 تاع الاعمدة بلفتين. اذا هذا السطر الثاني اش غادي يكون عندي؟ غيكون عندي كل عمود فوق 2 ديال الاعمدة. شوفوا انا ساليت دابا السطر الثاني، درت 2 ديال السلاسل، غنحسب 1 2 3، في السلسلة الرابعة غادي ندير غرزه منزلقه. هنا نيت غادا نطلع 1 2 3 4، وغنزيد 2 ديال السلاسل، وغنجي في نفس العمود وغادا نخدم عمود اخر بلفتين. الخدمة كلها اعمدة بلفتين. ندير ثاني جوج تاع السلاسل. العمود الموالي غندير فيه فقط عمود واحد، كنسى كندير لفه واحدة بلفتين. اذا هذا السطر الثالث اش غندير فيه؟ غندير عمود، غندير فوق منه عمود بلفه بلفتين، وعمود غندير فوق منه جوج تاع الاعمدة بلفتين. alors بلاتي باش نوريكم جوج تاع السلاسل. alors في نفس البلاصة غادي نعاود ندير عمود. alors لاحظوا معايا، فوق العمود الاول درت جوج تاع الاعمدة، فوق العمود الثاني درت عمود، فوق الثالث غندير جوج، فوق الرابع غندير واحد. غنبقى ندير جوج واحد جوج واحد حتى نكمل الدورة كاملة. شوفوا وصلت لاخر عمود، ما زدت جوج تاع السلاسل. غادي نجي غادي نلوي لفه على الكروشي وغنحسب واحد جوج ثلاثة، وغنجي للرابعه وغنجبد الخيط وغنخرجهم كاملين باش غتعطيني واحد الغرزه كتجي في الوسط ديال هاد الخويه هادي. اش غندير هنا دابا؟ هنا غتبدل الخدمة. غندير 7 ديال السلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. غنجي للوسط ديال هادي الخويه اللي تبعها غادي ندير غرزه حشو، 1 2 3 4 5 6 7. غنجي اللي تابعها. هاد السطر كامل غادي يتخدم على هاد الشكل، 7 ديال السلاسل، 2 3 4 5 6 7. ونجي الفراغ اللي تابعها كندير حشو، 1 2 3 4 5 6 7. الفراغ اللي تابعها وغادي ندير حشو. alors هاد السطر كامل غادي يتخدم على هاد الشكل هذا. هنا غادي تبدا عندي التوسيعه والزيادة باش غادي ناخذ la forme ديال ال bonnet ديالي. نسالي السطر ونرجع لكم. بنات هنا خدمت اخر 7 ديال السلاسل. شوفوا فين غادا نسدهم. alors كنجي لهاد البلاصة هادي منين بديت 7 ديال السلاسل الاولين، كنجي الاول سلسلة وكندير غرزه منزلقه، كنمشي للسلسلة الثانية كندير فيها حتى هي غرزه منزلقه، كنمشي للثالثه كندير فيها منزلقه، كنمشي للرابعه وكندير فيها منزلقه باش كتجيني مسدودة في الوسط. مفهوم؟ دابا غادي نطلع ثاني ب8 ديال السلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8. alors لاحظوا ملي كنكون نخدم السلاسل راه ما كنزيرش يدي، كنجي لهنا اللي تابعاها وكندير غرزه حشو. غنطلع ثاني ب8، 1 2، نتوما شوفوا كي كنخدم ما كنزيرش، 3 4 5 6 7 8. غنجي للسبعه اللي تابعها غندير غرزه حشو. هاد السطر حتى هو 3 4 5 6 7 8. هاد السطر غادي يكون كله على هاد الشكل هذا. alors كيف ما كتشوفوا معايا كتبان لكم الشبكة بحال راها ولات شوية مرونة. alors هكا غادي نخدموا، ما تخافوش غادي نخدموا بحال ما هكا، غنبقاو خدامين. هاد السطر هذا اللي خدمت لي فيه 8 غنخدم منه 15 سطر، هذا تاع 8 غنخدم منه 15 سطر pardon 15 سطر. الوقت اللي غادي نكمل هذاك 15 سطر غادي نشوف العبار، يعني normalement جوج تاع العبارات. الوقت اللي غادي نكمل هذيك 15 سطر غنقول لكم العبار ديال اللي بغات ال bonnet هكا مجموعة على راسها، والعبار ديال الا بغيتيها تبقى مدليه من اللور وجامعة لك شعرك. alors غنكملوا دابا كيف ما قلت لكم 15 سطر ديال 8 وغادي نرجع لكم. alors كيف ما كتشوفوا غادي نعطيكم العبار بالسنتيم. علاش؟ لان تقدر شي وحده فيكم تبغي تخدم بالخيط ماشي بهذا ال cordon اللي عندنا وتمشي بنفس العدد اللي قلت لكم ديال الاسطر، وتجيها صغيرة ولا تجيها كبيرة. alors الا كان شعرك شوية كتير دي خدمي فيها ما بين 24 و 26 سنتيم. كان شعر عادي ما بغيتيهاش تجي مدليه من اللور، خدمي فيها 22 سنتيم. انا هادي انا خدمت فيها هنا 25 سنتيم. alors اذا وصلت هنا لاخر سطر كما كنقولوا، وصلت هنا لاخر سطر، اش غندير؟ alors normalement هنا فين خصني ندير منزلقه. alors غندير منزلقه الاولى، pardon، alors المنزلقه الاولى كنخدمها هنا. المنزلقه الثانية، المنزلقه الثالثة، حيت عندي 4 ديال السلاسل غندير 4 ديال المنزلقات. المنزلقه الرابعة. دابا غنطلع ب3 تاع السلاسل فقط. alors شحال كنت كندير؟ كنت كندير 8، دابا غندير 3 ديال السلاسل، غنجي غندير حشو، ندير ثاني 3 ديال السلاسل حيت خصني نجمعها 3، نمشي للتاليه ندير حشو 3 ديال السلاسل، نجي اللي تابعاها ندير حشو. alors هاد الدورة كلها غتكون عندي على هاد الشكل، يعني خصني صافي غادا نجمعها، غنجمع ال bonnet داك الوسع اللي كان كيبان لكم كله غادي ينقص. دابا غيبقى عندكم غير العبار ديال الدورة ديال الراس، مفهوم؟ alors غادي نكمل الدورة ونرجع لكم. ها هي تجمعات الوقت اللي درت 3 ديال السلاسل، ما بقاتش مكشكشه كيف ما بانت لكم في الاول، مفهوم؟ اذا دابا ولات خدات الشكل ديال ال bonnet. اش غندير؟ انا خدمت هنا 3 ديال السلاسل الاخرين، غنجي لهنا وغادا ندير بحال ديما غرزه منزلقه، غنكمل فوق منها 3 ديال السلاسل، غنجي دابا فوق كل 3 تاع السلاسل غنخدم 3 ديال الاعمدة، 1 2 3، نمشي فوق هادو اللي تاع 3 الاخرين نخدم فوق منهم 3 ديال الاعمدة، 1 2. حاولي ما تزيريش هنا يدك لان هذه غتكون الدخلة ديال الراس اللي غتكون على الجبهة، بطبيعة الحال ما خصهاش تكون مزيره. 2 3. كيف ما قلت لكم فوق كل 3 ديال السلاسل غادي نخدم 3 ديال الاعمدة، 1 2 3. غادي نكمل هاد الدورة ديالي ونرجع لكم. البنات ها هي تجمعات دابا كما كتشوفوا ال bonnet. alors اش غندير دابا؟ دابا غنجي غادا نسد في هاد 3 السلاسل اللي طلعت بهم، غنسد غرزه منزلق. alors غنطلع 3 ديال السلاسل، 1 2 3. لاحظوا معايا دابا غادا نخدم عمود امامي. شتي كي درت الخيط، alors جيت من اللور غنخدم عمود امامي عمود خلفي. alors عمود خلفي كنمشي من اللور وكنجبد، علاش؟ باش تجيني هذه بحال الالاستيك، مفهوم؟ alors عمود امامي كنجي كنهز العمود من هنا كما كتشوفوا وكنكمل العمود ديالي، وعمود خلفي كنرجع من اللور وكنهز العمود على هذا الشكل باش كتجيني هاد الباندا هادي كتجيني بحال ال poignée ديال التريكويات وداك الشيء، باش الوقت اللي نديرها على راسي تجي اولا مرخوفه بحال الالاستيك، وثانيا ما تزيرش ليا على راسي. هاد الشكل اصلا انا اللي خدمت معاكم راه ما كيتحطش من حد الجبهة، راه كتبيني شوية ديال الشعر وكديريه. بغيتي ديريه من الجبهة راه كديريه، ولكن بغيتي تبيني مثلا القصة ولا شي حاجة راه كديريه. المهم هذا هو الشكل. alors كما كتشوفوا غيكون على هذا الشكل هذا، عمود امامي عمود خلفي. alors غادي نبقى غنخدم على الاقل واحد 3 ولا 4 ديال السطوره حتى تبان لي الباندا اللي غادا تحلى ليا، وغادي نحبس.